لو عينك تصد وتشوف شو تشوف؟ زينب بالطفوف تحوم بين النار والدخان، مرة تطيح مرة تقوم، مرة اجمع يتاماكم، مرة اشقف اصياط القايض يا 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 ريحة اهل الاطياب ليش تعوفن ويا جناب وين عمتي بيوم عاشوراء ظهر عاشوراء اسمع هاي الحكايات وين عمتي عم زينب وين زينب سكنة هاي انا رقية قولي هم لاحتك نار يلا نركب لا اصبري استحل دنيا نهار وين زينب وين عمتي عم زينب وين زينب سكنها يا نرقية اش تردين مولاتي تقلها قولي هم لاحتك نار يلا نركب لا اصبري استحل دنيا نهار وين زينب وين راحت انا اخر ما شفتها تنكتب ثوب الرباب هي تنكتب الجمر وانا اقول لا ترى وين راحت وين راحت اغار وين راحت انا اخر ما شفتها تنكتب ثوب الرباب هي تنكتب الجمر وانا اقول لا ترى احترقنا يلا نركض حتى لا كانت نهار لا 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 صبري تجي عم تنشوف ردها هي طلعت لا بعدها اشعدها ما بين المخيم يا اختي صيحي عمه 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 احنا طلعنا يلا كافي بعد ما يطفى المخيم يعني ضعنا يلا كافي بعد ما يطفي المخيم يعني ضعنا احترقنا وين ما عاي النهار عمتي ما بين عمتي بين النار ظن والمستحى عمتي بين النار ظن والمستحى خلي نركض والدلال مجرحة راح تطلع عمت زينب ما حد يطفي النار حسين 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 دنيا ليه دنيا ليه حسين أم الله عيونك فدور أحلى عيونك خرابة ماكو
زلمة زلمة ماكو نسوان مخدرات مدللات عمرهن ما صايح بوجهن زلمة تالي متالي يامر عليه وصفه الله وصفه خويا الليل شلو القاع ويا واحد كم حافظ هاي الأبيات خويا الليل شلو القاع هما وما خلت علينا القوم خيمة خويا ويتي مقام وتتلوذي بيتي تقل أخويا أمر الله وعليه أجرة مشيئة خويا أمر الله أمر الله وعلي أجرة مشيئته ودمع برد الحسراتي مشيئته الدرب اليسر يا ابن أمي مشيئته يا فرجة الوادي علي